السيولة نتاع الدراهم، احنا رانا نروحوا la poste والدراهم الناس تخرج، احنا ما خرجناش. احنا même تدخل الشهرية دراهم ما نلقاوش. est-ce que هذه راها من الدولة، من الشعب، من الخدامه، من ما فهمنا والو. احنا حابين نفهمونا قال حابين نخلصوا دراهمنا. رمضان راه جانا، رانا بلا دراهم يا سيدي. رانا نروحوا حنايا la poste chaque jour، الانسان يروح la poste يقولوا له ما كاش دراهم، ولا الا كانت كاينه دراهم هذه ما تبانش كاع. وزيد في ال distributeur كي تروح منين ذاك تصيب 70,000 واحد ولا 80,000 واحد في ال distributeur، وتحتم حتى في مراكز البريد ما كانش. تروح la banque، la banque تلقى la chaîne من القدوة الصباح بعد تجبد دراهم. تقريبا المكاتب بلدية الأغواط تقريبا عدم توافر السيولة المالية وتعطل بعض الموازع البريدية. ورانا تقريبا كي نسقسوا بياتنا والشيوخ يقول لك رانا من الصباح على 6، على 6 هما قاعدين يستناو وما كاين والو.